السلام عليكم الاخوات والمهمات الغاليات، كيف حالكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتمنى تكونوا ناشطين ماشطين سانك بخير وعلى خير. اللي بغات شي حاجه الله يقضيها ليها. المهم فيديو خفيف ظريف كيف ما شفتوا من قبل. سبق لي وحطيت لكم الوصفه ديال تحاميل الثوم، حطيت لكم وصفه ديال تحاميل الثوم وحطيت لكم وصفه ديال التحاميل من الصيدليه. هذا الفيديو اللي غادي نحط دابا واللي كنتكلم عليه ديال التحاميل هذا كيخص فقط الاطفال. اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم هذه الوصفه اللي دقه بطله خطيره وفعاله بالنسبه للسعال عند الاطفال الصغار، سواء كان عمرهم 3 اشهر 4 اشهر 6 اشهر حتى 3 سنوات. هذه الوصفه زوينه بمعنى الكلمه وكتعطي نتائج خطيره في ظرف مرتين من الاستعمال حتى 3 مرات من الاستعمال. بالنسبه للسيدات اللي الاطفال ديالهم ما كيبغيوش يشربوا لهم السيرو ديال لي فارماسي، انا اليوم بغيت نشارك معكم ان شاء الله واحد السيرو طبيعي كيف كتشوفوا معايا بجوج المكونات، هنا السكر وهنا اللفت. على ما اظن اللفت حتى في الدول العربيه هكذا كيقولوا ليه هذا نوع من الخضار. يفضل انه يكون هذا النوع من اللفت اللي فيه هذا شي شويه د الحموره، هذا كيكون حلو، ما كتكونش فيه يعني نوع من المروره، كيكون حلو. وبهذه الطريقه هذه اللي غادي نشارك معكم اليوم ان شاء الله غادي يتمكنوا الاطفال ديالكم انه يشربوه. المهم نبداو على بركه الله. اللهم صل وسلم على سيدنا الحبيب. نتمنى منكم كلكم تصلوا على سيدنا الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم، وكنطلب منكم تشتركوا في القناه الاخوات والمهمات الغاليات. الله يعطيكم شي حجه ما تبخلوش عليا، اشتركوا في القناه وفعلوا زر الجرس باش امتى ما حطيت شي حاجه توصلوا بها. ديروا لي لايك، الله يجازيكم بخير. كنشوف عدد المشاهدات شي شويه طالع، ولكنما لي لايك قليل بمعنى الكلمه. ما فيها باس حبيبتي، الله يرحم لك الوالدين الا اشتركتي ليا في القناه بهكذا تزيدي تدعميني ونزيد نعطيك اكثر. المهم نبداو على بركه الله باول مكون. غادي نحاولوا نقيو هذا اللفت هذا، غادي نحاولوا نطفوه بهذه الطريقه هذه. المهم الكل كيعرف انه كيفاش نطفوه، خليكم معايا. غادي نطفوه بهذا الشكل هذا ونرجع معكم. كيف سبق ليا وقلت لكم في اول الفيديو انني حطيت لكم تحاميل ديال الثوم. شنو الدور ديال هاد التحاميل الاخوات ديال الثوم؟ هما انهم كيعطيو واحد الطاقه، واحد السخونيه للذات ديال الطفل. بالنسبه للاخوات اللي عندهم الاطفال كثيرين التبول او لا عندهم ديدان معويه، هاد التحاميل ديال الثوم غادي نخلي لكم الرابط ديالهم هنايا ولا هنايا، المهم هنايا في الشاشه ديال الفيديو. غادي نخلي لكم الرابط في شاشه الفيديو، وكذلك غادي نخلي لكم الرابط ديالهم في صندوق الوصف. اللي ما كيعرفش بالنسبه لصندوق الوصف الاخوات غادي تنزلوا تحت العنوان ديال الفيديو، غتلقاو واحد المثلث هكذايا بهذا الشكل هكذا، مثلث راد الراس ديالو لتحت، غادي تكليكيو عليه، هذاك هو صندوق الوصف. تما كنحط مجموعه ديال الروابط ديال الوصفات. المهم بعد ما نظفتها ها هي بهذا الشكل هذا، غادي نحاولوا نبشروها بشكل رقيق مزيان. نبشروها بهذه الطريقه هذه. هنايا عندي ملعقه من السكر الرقيق، السكر سنيده معروف عند المغاربه هذا السكر سنيده. غادي نضيف ملعقه من هذا السكر هذا ونزيد نكسر عليه هاد الفتة هذه. المهم تكون متوسطه الحجم. خليكم معايا، غادي نبشروها مع بعضياتنا بهذا الشكل هذا ونرجع معكم. هانتوما الاخوات الافاضل، بعد ما بشرت الفتة ديالي وضفتها على السكر سنيده اي السكر حبيبات رقيق، غادي نحاول نردها هنايا في هذا الاناء اللي سهل عليا المزج، نخلطهم مزيان. الدور ديال هذا السكر هذا هو باش انه يخرج ليا ديك العصاره، داك الماء ديال هذه الفتة هذه. صافي حبيباتي، المهم غادي نحاول نخلطهم مزيان بهذا الشكل هذا. نتسنى عليهم ما بين 5 دقائق حتى 10 دقائق حتى يتولد ليا هذا الماء هذا ديال الفتة. لما يذوب السكر غادي يتولد ليا هذا الماء ديال الفتة، ونوريكم الطريقه كيفاش غادي نستعملوا هذا السيرو هذا. صراحه هذه الوصفه راه زوينه بزاف. كيف قلت لكم بالنسبه للاطفال اللي كيكونوا مخنوقين في الصدر ديالهم، اللي السعال ما كيبغيش يفرقهم في هذا الفصل ديال الشتاء، بخصوص السيدات مساكين كيبقاو يعانيو مع الطفل الصغير، حيت هو صعيب انك تفهمي شنو به، ما كيعرفش ما كيهضرش باش يقول لك شنو بيا. يعني كثر ما مرض الطفل حتى الام كتمرض في نفس الوقيته. لهذا كنصحك الحبيبه ديالي، خذي هذه الوصفه هذه اعطيها ليه كل مره بالليل ملعقه صغيره
ملي يبغي ينعس في نفس الوقت غادي تساعدو باش ان الصدر ديالو يتسرح من دوك التناخم. اعزكم الله، حيت الطفل الصغير ما كيعرفش، حيت الطفل الصغير حبيباتي ما كيعرفش اعزكم الله انه يطلع هذوك التناخم. كيبقى ميكروب عنده في الصدر ديالو، كيتسد ليه التنفس مع الانف، كيبقى يتنفس غير مع الفم. هنايا الام كتمرض حتى هي. لهذا كنصحك حبيبتي عن تجربه شخصيه، خدي هذا العصير هذا. الا ما قدرتيش انك تستعملي تحاميل الثوم للطفل، ما تستعملوهمش للطفل اقل من 6 اشهر. متفقين حبيباتي؟ الاطفال اللي اكثر من 6 اشهر هما اللي تستعملوا لهم تحاميل الثوم، وفي نفس الوقت تكون تحميله رقيقه وتكون صغيره ما تكونش كبيره. وحبذا لو انكم تشوفوا الفيديو بالطريقه الصحيحه ديال الاستعمال ديال تحاميل الثوم، حيت حتى هما كيف سبق لي قلت لكم انهم زوينين بالنسبه للناس اللي كيعانيو مع التبول اللا ارادي عند الاطفال. بالنسبه للناس اللي عندهم الديدان المعويه عند الاطفال ديالهم، ما كيخليهمش ياكلوا ديك الدويدات، ولو حتى ياكلوا ما كيبانش عليهم. لهذا ما فيها بس انك ترجعي تشوفي الفيديو راه قبل من هذا الفيديو اللي غادي نحط اليوم ان شاء الله. غادي تلقاي تحاميل الثوم زوينين بزاف. شوفي الطريقه وخديها بعينيك مغمضين. كنعطيك شي حاجه من قلبي، حيت انا عانيت مع الاطفال ديالي. ما بغيتش السيدات حتى هما يبقاو يعانيو مع الاطفال ديالهم، بالخصوص الاطفال الصغار. كيف قلت لكم الاطفال الصغار شحال ما مرضوا كتمرض الام. باقي الطفل مولا عام ونص، سنتين، 3 سنوات راه كيهضر كيقول لك امي راني مريض، امي باش كنحس، امي باش كنحس. ولكن الاطفال الصغار حذاري حذاري اخواتاتي، حذاري. الله يجازيكم بخير في هذا الشتاء انكم تبقاو تبدلوا لهم الحوايج بكثره يعني. وبالخصوص الاخوات اللي كيديوهم للحمام ويضربهم البرد، راه الا ضربهم البرد لصدرهم راه كيتعاني معاه طول حياته، غادي تبقى يتعاني معاه في البرد ديال صدره. يفضل انك ديري يعني الحذر، الحيطه والحذر. الوقايه افضل من العلاج، باش الطفل ديالك يتجنب انه يضربو البرد. وفي نفس الوقت ما فيها بس انك تعاونيه بهذه الوصفات الطبيعيه اللي غادي تفيدو وغادي تخلي الداس ديالو وتعالج ليه المشكل من الداخل. المهم الكبيداس ديالي ها هو دا. من بعد ما تركنا هاد الفيسه محكوكه مع السكر، ها هي دي خرجت لينا هاد العصاره هادي، شفتوها؟ هاني نحاول نوريها لكم. المهم الاطفال الصغار ولو حتى الطفل عنده 4 اشهر، 5 اشهر، 6 اشهر، اعطيه هاد العصاره هادي ديال هاد الفيته مع السكر، راه تجي حلوه، تجيه بنينه صراحه ما مراش. بالنسبه للاطفال اللي ما كيبغيوش ياخذوا لي سيرو ديال الصيدليه، هذا راه سيرو طبيعي وزوين، دقه بطله للسعال، لضيق الصدر، لعدم التنفس، التنخيمه اعزكم الله اللي كتكون عند الاطفال، راه كينقي الصدر كيصفيه من الداخل. هذه هي الوصفه ديال اليوم. واذا كان الطفل كبير يعني كيتعدى سنه حتى ل3 سنوات، عطيوه هكا ملعقه كبيره كل ليله لمده 3 ايام، غادي تشوفي النتيجه المفضله باذن الله. نتمنى منكم تشتركوا في القناه، ونتمنى منكم تخليوا لي لايك وتفعلوا زر الجرس باش توصلوا كل جديد عند نزوله. الى فيديو اخر ان شاء الله على قناتي وقناتكم. وقبل ما ننسى حبيباتي، راني حاطه كذلك وصفه بالنسبه للسعال وضيق الصدر والتنفس القليل عند النساء الكبار والرجال الكبار، يعني الناس الكبار اللي كبار في السن. حتى غادي نخلي لكم رابط الفيديو ديالها في صندوق الوصف، اللي زوينه بزاف وكتعطي نتائج خطيره خطيره. الا درتيها مره بالليل وعاودتيها مره بالصباح، غادي تشوفي فرق كبير بالنسبه للصدر ديالك، للتنفس، وبالنسبه حتى الناس اللي كيعانيو مع مشكل الشقيقه في هذا الفصل ديال البرد. ما تبخلوش عليا بلي لايك وبالاشتراك في القناه. الى فيديو اخر ان شاء الله على قناتي وقناتكم هذه بطبيعه الحال. نتوما اللي كتشجعوني ونتوما اللي كتخلوني نعطي اكثر جمالك مع زينه. نتمنى لكم نهار سعيد، ونتمنى ربي يحقق لكم كل ما بغيتوا. دمتم في دوام الصحه والعافيه. الى اللقاء، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.